السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أهلا وسهلا فيكم بقناتي. اليوم رح نعمل إن شاء الله مع بعض كيك، ورح يكون كيك من البيت اقتصادي وحتى يعني هلا بتشوفوا الخطوات. أول شي أنا عاملة الكيك بصينية الفرن الكبيرة مشان وقت بدي أقطعه يكون رقيق وما أتلبك، وخاف كريمة بس الكريمة عندي كانت قليلة وما كانت متماسكة مع بعضها. فهلأ شوفوا شو رح نعمل. هون حطيت طبقة بيضة وطبقة شوكولا، حشيتها فواكه وكريمة. هلأ شوفوا كيف رح نغلفه بالكريمة وكيف حنزبطه. هلأ أنا عملت الكيك لأنه رح فاجئ زوجي عيد ميلاده 3/3 يعني برمضان، فحبيت أعمل إنه قبل رمضان بيوم إنه هيك توديعة، وإنه برمضان الواحد ما خرج مناسبات سبحان الله. شوفوا هذا الشكل النهائي. انا طحنت بسكوت وغلفته من برا لانه كانت الكريمة عندي قليلة ما كتير، يعني ما بتكفي انه ساويه وزبطه. وعجينة السكر كان مانو موجود، فساويته بالبسكوت الناعم وغلفته من برا، وبعدين زينته بالكريمة البقيانة والفريز. هون هاي المسا قبل ما يجي حبيت صوره. يا بنات عن جد والله احيانا تعملوا من لا شيء شيء، يعني سبحان الله احيانا الواحد بيخترع، لو انه هيك مكونات كانت قليلة بس سبحان الله بيطلع شي حلو. وحلو انه بيطلع هيك على البساطة، يعني حلوة البساطة، انا بحب يعني انه هيك شي من قريبه. وهون ما كانت تشعل معنا هي. المهم انه انبسطنا وفاجأته وطلع الكيك بجنن، وطعمته عن جد روعة. يعني شو بدي لكم، طعمه لا توصف، بالذات انه متشرب من الفواكه ومتشرب، حاطة انا كمان بقلبه نسلة، فكتير طالع طعمه طيب. شوفوا ما شاء الله القلب تبعه طبقات طبقات، يعني طالع هيك منظر مثل الشطرنج او هيك. كتير حبيت. انا هي اول مرة بجرب بحط طبقة بيضة وطبقة سودا. هاي تاني يوم الصبح اكيد بدنا ناكل كيك مع القهوة. ولهون بنكون وصلنا لنهاية الفيديو، وان شاء الله تكونوا استمتعتوا معنا، ولا تبخلوا علينا بلايك وتعليق حلو مثلكم. وعن جد شكرا كتير لكم اللي اشتركتوا جديد، ودمتم في حفظ الله ورعايته، ونلتقي ان شاء الله بفيديوهات قادمة هيك برمضان. مع السلامة وفي حفظ الله.